Coucou les filles, je راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. Alors, elle est belle, elle est belle. Elle est belle, le look est très chargé. Je vous ai filmé le tuto de la palette Warm Brown Obsession de Huda Beauty. C'est la palette Warm Brown Obsession. J'adore la palette. فيها les fards à paupières super beaux. Et d'être beau les tons chauds, vous allez adorer la palette. Les fards ils sont pigmentés mais ils sont poudreux. يطيح كي ديروهم تشوفوا بلي طايح دوك تشوفوا في لو توتو يبان لكم كلش واش راني نهضر. جي ادوري كريي هاد لو لوك. جادور. شوفوا الكوت كريس هايل. راني فرحانه. انا عمركم نفرح كي هكا كندير حاجه هكا باش ما نديرها نفرح طفله صغيره. Alors voilà, je vous ai créé le look. J'espère يعجبكم. عمل c'est un look très chargé. Mais vous pouvez changer كما تحبوا. تقدروا تنقصوا la densité تاع les couleurs. تقدروا ما تخرجوش حتى لبرا. تقدروا هنايا pour les mariés ولا les fêtes et tout تقدروا ديروا des paillettes لهنايا ما تخلوش مات. ولا تخلوها هكا ça dépend. Bon, اذا درتو des paillettes حيكون encore plus chargé. Alors وجدوا روحكم. J'espère vraiment تعجبكم هاد la vidéo, يعجبكم هاد le tuto. Voilà, nous فرحانه بزاف لا غالب. نخليكم مع le tuto ونتلاقاو في la prochaine vidéo. Bye. Alors البنات نبداو بلو فون دو تان ماتيفيون de chez MKI. C'est un fond de teint mat مخدوم spécialement pour les peaux grasses. Alors اذا ما عندكمش une peau grasse غير ما كان لا تدو هاد le fond de teint. نحركو très bien parce que c'est un fond de teint très liquide en même temps très couvrant. نبدا بان pinceau plat نابليكيه بان pinceau. لو كان ندير le produit directement sur le beauty blender يمص لي كاع le produit. Alors je préfère نبلاصيه وراني حابه après نستومبيه. موراها ندي لونتيسيرين هيلثي ميكس في لا تنت un peu plus clair عليا. c'est la teinte 51. تلقاو كاع لي برودوي مونسيوني في لا بار d'information كالعاده. علاش؟ باسكو لو فون دو تان اللي درتو سي لو بيج نوتر دو شي MKI. il est un peu foncé. alors راني نسيي ندير ليكيليبر. عمركم بلي ما عنديش بزاف لي سيرن. alors راني ندير ليكيليبر باللونتي سيرن. جو في الوميني نعاود نلوميني لو تان تاعي. نحكم اون بودر ليبر. هادي لا بودر دو شي بورجوا نديرها تحت عينيا وندير لونتي سيرن بور لو فيكسي بيان سور. مي ندير بزاف. وعلاش؟ دوك من بعد تفهموا علاش حندير بزاف كي نلحقوا لا بارتي تاع لي فار بوبيير. ابري ندير في لي زون لي تزيتولي كيما جبهتي لو ني اي تو لي بارتي لي تزيتولي باسكو كيما قلت لكم هذه فون دو تان روتين on va dire full coverage. تسمى تاع عراس تاع لي زيفينمون اي تو. لازم لو تان تاعنا يكون بارفي ويشد تري لونطون. ماشي معناتها نديرو بزاف مي on va insister un peu plus لي بارتي لي تزيتو. كيما شفتوا ما درتش في كاع وجهي درت غير في لو سونتر دو فيزاج وين يزيت لي باسكو جي اون بو غراس. موراها ندير مي سورسيل افيك لو كريون دو شي ديرماكول. لي برودوي ا سورسيل ا شاك فوا يتبدلوا. جامي ما نلصق في الميم برودوي. نخلي لكم لي برودوي في لا بار دانفورماسيون كيما قلت لكم. راكم تشوفوا درت مي سورسيل درتهم un peu plus foncé un peu plus dramatique parce que le look جاي هكاك وما جاياش مي سورسيل اللي يتمحاو لو كان ندير لو كان نخليهم ناتورال. Alors voilà, نحل العينين دوكا. je vais préparer mes paupières pour le fard à paupières. ماشي لازم نعاود نشري une base à paupières. تقدروا ديروا لونتيسيرين تاعكم comme une base. Il faut juste le fixer avec une poudre. Là je vais le fixer la couleur la plus claire de la palette تاع Huda Beauty. c'est la Warm Brown Obsessions. وندي هاد لا كولور. ماشي لازم تدوا هاد لا كولور. تقدروا تدوا لا بودر تاعكم ليبر ولا لا بودر كومباكت و vous fixez هذاك لونتيسيرين. Alors ندي لا بروميير كولور هذه لا كولور اورانجي ونديرها في لو كرو. عبالكم ما فين تشوفوني ندير هاد ليطاب دي من لا كولور دو ترانزيسيون نديرها في لو كرو ونستامبيها تري بيان. لازم لو بلوز امبورطون في هاد ليطاب سي هاد لو فار بوبيير يكون تري بيان استامبي وانا نطلعو الفوقع حتى قريب يقيس الحاجب. Après, je prends la couleur la plus foncée هذه كما راكم تشوفوا. نوريكم لي كولور راني نستعمل فيهم. مي هاد الخطره حنستعمل لو كوتي تاع لو بانسو ماشي كيما لا بروميير فوا درنا الفار بوبيير من الفوق. حنستعمل الكوتي باسكو نحب هاد لا كولور تكون كونسونطري في لو كرو. الوغ نحط لو بانسو كيما راكم تشوفوا. مانيش ندير دي موفمون سيركولار كيما مع الاول. راني نروح ونولي في لو كرو ونخرجوا شويه في لو كوين اكسترن باش من بعد ندير لو كات كريس. نبدل لو بانسو دوكا وندير ان بانسو بلو بتي وندي لا couleur la plus foncée وديت غير شويه باسكو هاد لو فار بوبيير il est pigmenté mais il est poudreux يطيح بزاف. على بها خليت هذيك لا بودر تحت عينيا ونعاود نحط هذيك لا couleur وين درت لا دوزيام couleur
هذيك لا كولور روج وكيف كيف باش il va nous donner un peu de depth. Je vais reprendre l'anti-cerne هذاك تاعي وندي un pinceau plus petit. En général ندير بلي pinceau à lèvres تلقاوهم هما صغار هكا باش تكون لابليكاسيون تاعنا بريسيز. وحندير لو 4 كريس شتوني بليزيور فوا ندير لو 4 كريس تاعي. الوغ نبدا في الوسط كالعاده ندير لو 4 كريس تاعي نخزر بيان. ولازم كي نحل عيني كي نحلها لازم نقدر نشوف هذاك الخط اللي راهو من الفوق نشوفه. الوغ هادية سا ديبون عينكم كيفاش، اسكو عينكم صغيره اسكو عينكم كبيره ماشي كاع تقدروا ديروا كيما انا، سا ديبون لا فورم تاع عينكم. وبالعقل ما ماشي تجرو مورانا كالعاده ندير بالعقل ندي ان بو دونتي سيرن ونخدم لو 4 كريس تاعي. Je vais reprendre la couleur la plus claire et fixer به l'anti-cerne تاعي. دوكا pour le eyeliner واش راح ندير شتو جيسبر كو شتو لا فيديو تاع لي 5 اشتوس كيفاش ديروا لو تري دايلاينر تاعكم. اذا ما شفتوهاش نخليها لكم هنا ولا جو بونس واقيلا هنا ليسونسيال نخليها لكم هنا وفي لابار دانفورماسيون. نبدا ندير مونطري افيك دو فار بوبيير هكا ندي هاد لا كولور لا بلو فونسي وندير بها باسكو عندي واحد لا سيكاتريس انا هنا باش اسكوكم تشوفوا فيها. مي فيكو هذا تري خارج لازم نخرج لو تري دايلاينر تاعي هنايا وما نقدرش كان نبدا ديريكت بان فوتر اون جينيرال مو الفا علي دابيتود هنا ما نديرهاش بيان. الوغ جو بريفير ندير بان فار بوبيير فار بوبيير ابري نسقمو نزيد جوج فوقو بان فوتر ولا جيل ولا درت لا بودره هنايا باسكو لي فور على بالي نخلع دوكا مي دوك تشوفو كندير لي فوزيل اي تو لو لوك يولي يبان بيان. درت لا بودره باسكو شوفوا les fards à paupières هادوما ils sont poudreux beaucoup plus هادي deux couleurs foncées surtout هادية ils sont très pigmentés mais ils sont poudreux تما خذوا حذركم. il faut ديروا bien هكا وديروا. Pour l'eyeliner liquide, j'ai choisi le eyeliner feutre de chez Amkat. وريتلكم في la vidéo favori. نمسح la poudre اللي كانت تحت عينيا ونعاود ندي لي دو كولور هادوك الاورانج والاخر الغرونا هكا شويه نخلطهم ونديرهم تحت عيني. مانيش حابه لو لوك يكون بزاف سموكي من تحت، الوغ نخلطهم شويه وندير من تحت. je vais prendre mon bronzer نديرو بان بتي بانسو. ما نديرش جامي ما نستعمل دي بانسو كبار انايا، نستعمل دي بتي بانسو باش لابليكاسيون تكون بريسيز وما نغلطش وبوكو بلوس باش ما نقصش خماري باسكو دائما نقص خماري. ندير مون هايلايت دو شي مودا، قلت لكم لي برودوي كامل تلقاهم في لابار دانفورماسيون الاسم تاعهم ولا ريفيرونس. ندير تاني مون بلوش ابري ندير مون روج ا ليفر لو روجور دو شي بيكسي سي ان روج ا ليفر مات مي ما درتوش وحدو درتو خليتو ينشف شويه وزدت فوقو لو روج ا ليفر تاع ام كي اي سي لو روج ا ليفر نيميرو 4 جو كروا وي لو نيميرو 4 راني وريت لكم هنايا جوست بور اجوتي ان بو دو بريانس باسكو مانيش حابه ندير بريان ا ليفر راني حابه نزيد برك هذيك هكا باسكو فيه دي بتيت بايت هكا دوري. موراها جو ابليكي مي فوسيل لي فوسيل اللي استعملتهم سي لي فوسيل دو شي هدى بيوتي اوسي عندكم في دائما ندير لي فوسيل تاع هدى سي لي سكارلت. Oui, c'est Scarlett, c'est rare où نديرهم parce que c'est des fossiles très chargés. Alors, alors avec le look final, à la belle c'est très chargé. Ou à la belle certaines personnes ils vont pas aimer et tout, mais j'ai adoré. Des fois كخرجوا من your comfort zone see your face جديد هكا see you. C'est un maquillage très chargé à la belle ماشي تاع كل يوم. انا personnellement ما نخرج هكا impossible. جاي شويه drag parce que le cut crease et tout j'ai adoré. C'est la première fois ندير cut crease هكا. C'est la première fois, j'ai adoré. J'espère que عجبكم le look, j'espère que عجبتكم la vidéo. نتلاقاو في la prochaine. Bye.